حبة غير منبثقة، فقد يؤدي الضغط المفاجئ إلى شق سنك إلى نصفين. سيضطر طبيب الأسنان إلى حفر الحواف الخشنة لتنعيمها قبل وضع غراء لاصق على المناطق المتضررة. بعد ذلك يتم وضع حشوة بلون السن على الشق لإغلاقه، ويقوم ضوء خاص بتصلب المادة لإنشاء سطح مستقر. وأخيراً يقوم طبيب الأسنان بحفر المادة لتتناسب مع السن، مما ينهي الإصلاح. ولكن في الحالات الشديدة قد يكون الحل الوحيد هو خلع السن بالكامل.